السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة أفكار المجاهد. إذا كنت أول مرة كتشاهد الفيديو ديالي، كنتمنى تضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلك الجديد، وخلي شي تعليق اللي يدعمنا ويشجعنا فحال دائما. الفيديو اليوم غادي يكون إن شاء الله يا ربي داد المرحال اللي غادي نخدمو إن شاء الله بالزري ديال متر 20 على 60، الحيوط والأرضية وحتى السقف غادي نخدمو إن شاء الله بالزري ديال متر 20 على 60. بالنسبة لهاد المرحاض هذا، سبق لي نزلت واحد المرحاض نفس ال plan مخدوم بالزليج الابيض وكحل، كاين في القناة ديالي، حتى الدوتشا وال appartement كاملة، الارضية ديال متر 20 على 60 وكلشي. وخليكم ان شاء الله مع هذا الفيديو هذا باش تشوفونا كيفاش خدمنا هذا المرحاض. بني راسك براسك وثق في راسك، قطع اي حاجز قدامك باش تحقق احلامك. حتى انا كنت في حالك وخلقت في حالك، كنت ما كنعرف نعمل والو، بديت من ال zéro، عمري ما فشلت وعمري ما جلست مع شي واحد فاشل، حيت انا تايق في راسي. وحتى انت حيت عارفك تايق في راسك، اشترك في القناة وفعل الجرس واعمل like وخلي الراي ديالك في التعليق، حيت الراي ديالك كيهمني. مرحبا بكم من جديد. بالنسبة لهذا المرحاض خدمنا بهذا الزليج ديال اسبانيا، الزليج بيض وفيه العروق كيف ما كتشوفوا على شكل ديال الرخام. الصراحة الله الزليج رائع، الزليج ديال فيه سنتيم ديال الغلط. صراحة الله كاين الزليج مفرق بزاف، كاين هذا الزليج غليظ شوية. عملنا الطاجيره كيف ما شفتوا في الوسط ديال المرحاض اللي غتجي فوق الطاسه بالضبط، اللي غادي تحتاج بزاف د الحوايج. بالنسبة لهذا المرحاض كما كتشوفوا عندنا سبوطه في السقوف، عندنا بلاصة ديال الفرفاره، عندنا موطع ديال لافابو، وعندنا حتى الوضايه كيف ما كتشوفوا. المرحاض صراحة الله جا رائع، المرحاض جا في ال couloir كيف ما قلت لكم. سبق لي نزلت واحد المرحاض نفس ال plan نفس الديكور، يعني appartement جات appartement فوق appartement، يعني plan اللي في ديك appartement اللي نزلنا نفس ال plan اللي في هاد appartement. ان شاء الله غادي ننزلو ان شاء الله الدوتشه ديالها والكوزينه والارضيه ان شاء الله دهادي. ودو appartement اللي خدمناها بالبيض وكحل كلها منزله في القناة ديالي، اللي بغى يدخل يشوف ويستافد. يعني وفيها حتى الالوان مبدله بالنسبة للناس اللي كيعجبها الالوان ابيض وكحل مخلط. كما كتشوفوا معايا المرحاض الصراحة الله طلع رائع. الزليج هذا تا هو الزليج رائع، فيه واحد ال brillant ماشي عادي، خدمناه بالكرابات والجوان كيف ما كتشوفوا. حتى الزواقه عملناها في الطاجيره يعني تابعه كيف ما كتلاحظوا، يعني الطاجيره الزليجه اللي كتشوف في الطاجيره من الجهة ديال الفوق حتى هي عملنا يعني الزواقه تابعه في الوجه. بالنسبة للطاجيره عملنا فيها 4 سنتيم على 20 سنتيم. بالنسبة للطاجيره في وسط المرحاض وفي وسط الدوش دائما الطاجيره كتحتاج بزاف، و plan اللي عملنا لها الديكور يعني غيستافد منها، يعني جات طويلة على حسب الطول ديال الطواليت، يعني غادي تجي الصراحة الله رائعة وغادي يستافد منها بزاف. وبالنسبة للزليج يعني الصراحة الله فيه واحد الديكور يعني ماشي عادي ماشي طبيعي، فيه يعني فحال الرخام نيشان تشوفوا، يعني ما تفرقش بين الرخام وهذا الزليج. بالنسبة لهاد ال appartement هادي خدمناها كاملة بهذا الزليج هذا كيف ما السيد يعني appartement ملي كيدخل يعني نخدموها plan ديالها كيمشي نفس اللون. يعني الزليج اذا كنا نخدمو الحيوط والطواليطات والدوتشات والكوزينه يعني الزليج كيمشي plan واحد. صراحة الله فكرة واعرة والخدمة رائعة. ان شاء الله تشوفوا ان شاء الله الكوزينة فيديو ان شاء الله اللي غنزل لكم ان شاء الله ديال الكوزينة ديال ال appartement هادي والدوتشا ان شاء الله الفيديو اللي ماجي. الارضية يعني خدمناها بزليج واحد، ما بدلناش الزليج مرة، ما دخلنا حتى شي زليج عليه، يعني خدمنا بزليجه وحده ديكور واحد زواقه وحده، يعني طلع داكشي رائع كيف ما كتشوفوا. والدوتشا حتى هي كنزلجوا السقوف ديالها كما قلت لكم. في appartement اللي نزلت الفيديو ديالها قبل هادي كان عندنا الزليج دخلنا الكحل غير في الطواليت، في الوجه ديال الطواليت وفي الوجه ديال الدوش، اما اللي باقي كامل زليج واحد ديكور واحد خدمة وحده. حتى الكوزينة ميريكان نزلت لها عندنا في appartement اللي قبل هادي، عندنا كوزينه ميريكان حتى هي مفتوحة على الصالون، حتى هي نزلناها مخدومة حتى هي 120 على 60. الارضية يعني كلشي السيد صراحة الله عنده plan رائع والديكور عاوتاني الديكور كيعجبو الصراحة الله الحسبي، يعني ما كيدخلش بزاف د الزواق، كيخدم بالحسبي بزاف وشي حاجة الصراحة الله رائعة، شي حاجة هاربه. السيد الله ما سلعه الصراحة الله خدمنا معاه، السيد عشاق كتعجبو الحاجة كيعملها يعني، ومن ديك الناس صراحة الله اللي كيصلحوا واحد المرة، يعني مابقاش دابا ساعة يصلح ويعاود ولا يعني يعمل الزليج ديباني من بعد يعاودو، يعني كيبقى كيصبر، ومن الحق ملي كيعمل الحاجة كيعملها مغرزه، كيعمل الحاجة يعني عنده الافكار الصراحة الله رائعة، الافكار كيعاونوك انك تخدم مرتاح، وكيوفر لك بزاف د الحوايج باش تكون انت مرتاح في الخدمة معاه الصراحة الله. الله يعمرها سلعه، خدمنا معاه كلينا وشربنا، الله يعمر له الدار، الله يرحم الوالدين والله العظيم ما سخيناش به الصراحة الله بالمعامله اللي كيتعامل مع الدراري كاملين اللي يخدموا معاه، اللي خدم معاه كيقول له الصراحة الله يعمرها دار، الله يخلي له صحته ووليداتو، ما شفنا منه ان شاء الله غير الخير، الله يرحم والديه الله يجازيه. وكيف ما قلت لكم عنده الافكار صراحة الله رائعة، يعني تقدر تستافد منه تينا في اي حاجة، واخا ال domaine ديالك يعني كيعاونك وكيرتحك. كما كتشوفوا حتى الارضية خدمناها بالزاج ديال متر وعشرين 60، حاولنا نلاقيو الزواقه الارضية باش تبان الديكور واعر، عملنا الشيفون اللي طاح شي ما في حساب l'eau في الطاسه وشي حاجة يقدر يهود في الشيفون، يعني الخدمة صراحة الله رائعة. كما شفتوا السبوطه حتى هي عملنا الضو ديالها، خدمنا بالكرابات والجوان ديال نص ميليم، دائما اللي كنخدم به نص ميليم، يعني الخدمة الصراحة الله طلعت رائعة، والخدمة ديالو كاملة الصراحة الله، الخدمة ديالو كاملة، يعني انسان اي واحد ماشي غير انا، اي واحد كيخدم مرتاح في شي خدمة يعني يعطي اللي عنده وغيطلع الحاجة على حقها وطريقه، يعني كيخدم بكانه يخدم مرتاح، يعني الصراحة الله طلعت الخدمة رائعة، وطلعت الخدمة مغرزه في البارطمه كاملة. كما كتشوفوا الارضية اللي على برا حتى هي خدمناها بنفس الزليج. بالنسبة للمرحاض ديالنا ملي ساينا عملنا mastic بالبيض، mastic اللي كيتباع دائما في الشكاره 5 كيلو، دائما كنهضر عليه، الانسان عملتي الزليج شري mastic معاه باش كيطلع mastic رائع احسن من السيمه بيضاء. الصراحة طلع مرحاض رائع، وهذا هو الشكل النهائي ديال المرحاض من بعد ما ساينا ال mastic ديالنا وساينا كلشي، هذا هو الشكل ديال المرحاض. الصراحة طلع مرحاض رائع، هذا المرحاض كيكون ديال الضياف، يعني كاين في ال couloir حدا الصالون، يعني كيستعملوه الضياف والعائلة وكيجي قريب، يعني شي حاجة مغرزه، شي حاجة رائعة الصراحة الله، من احسن الخدمة اللي خدمت، يعني داكشي طلع على حقه وطريقه. بالنسبة للزليجات البارتمات اللي خدمنا كاملين ما خدمناش بالباكيط مرة، كنعملو ال chauffage للزليج، يعني داكشي الصراحة الله طلع رائع، وكيف ما كنا كنتمناو وكيف ما كنخصو الحمد لله. خلينا على كاع ديالو، خلينا مرتاح صراحة الله، عجبو الحال، عجباتو الخدمة الحمد لله. داكشي اللي كخصنا اللي حشمنا، كنتمناو من الله سبحانه وتعالى اي واحد تلاقينا معاه، اي واحد خدمنا له ما نتحشموش معاه. كما شفتوا السقوف والطاجيره من تحت على الديكور فيها صراحة طلعت الخدمة رائعة، وطلع الديكور رائع، يعني مرحاض صغير الحق محينو كبار صراحة الله، شي حاجة رائعة. كنتمنى ان شاء الله ربي فيديو يعجبكم وتستافدوا منه، تستافدوا مع الطريقة اللي صلحنا هاد المرحاض، تستافدوا مع هاد الزليج وهاد الديكور الالوان اللي خدمنا بهم صراحة الله. هادي كانت دوتشه وحده، ولكن السيد قسمهم باش يخرج المرحاض في ال couloir ويخلي الدوتشه في البيت ديالو، يعني راسو الدوتشه فيها طوايط فيها كلشي. ان شاء الله الفيديو اللي ماجي نزل لكم ان شاء الله باش تشوفوه، واللي بغى يشوف فيديوز القدامين غادي يجبر الزليج نفس الديكور نفس ال plan. تحياتي لكم على الدعم ديالكم، على التشجيعات ديالكم، على خطيكم علينا، بكم كنزيدوا القدام. تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.